كنت تعرف إن الكورة اللي بتدوب في لسانك في الحر دي ابتدت من الإمبراطور؟ مزاج أحكي لك الأكلة وما فيها. أصل الآيس كريم بيرجع لأكتر من 2000 سنة. زمان في الصين كانوا بيخلطوا تلج طبيعي مع فواكه وعسل ويقدموه تحلية للأباطرة. وبعدين الفكرة سافرت لإيران والهند، بس القفزة الحقيقية بقى حصل في إيطاليا في القرن الستاشر لما الطباخين ابتدوا يحطوا مع التلج اللبن وكريمة والسكر، ويضيفوا نكهات زي الفانيليا والفواكه. لكن بقى اللي نشر الآيس كريم في أوروبا كلها الأميرة الإيطالية اللي اتجوزت ملك فرنسا وخدت معاها وصفة الآيس كريم من إيطاليا، ومن وقتها بقى طبق ملكي في فرنسا. أما في أمريكا الآيس كريم كان شعبي جدا في القرن التسعتاشر لما اخترعوا أول مكنة آيس كريم وبقى بيتباع في الشارع، وبقى ليه نكهات ملهاش آخر. أما في مصر الآيس كريم ابتدى مع الجاليات الأجنبية في القاهرة واسكندرية، وكان اسمه زمان جيلاتي، ومع الوقت دخل قلب كل مصري من العربية للكافي شوب. ودي كانت حكايتنا النهاردة في الأكلة وما فيها. الآيس كريم من تلج الأباطرة لحاجة بتطبطب عليك وقت الحر. ولو عجبتك الحكاية ما تعمل لنا يا عم لايك وسبسكرايب وسيب الباقي علينا.